ستكون عدالتنا مرعبة، فافعلوا ما شئتم. القادم سيكون بلا رحمة ولا شفقة. نحن نسترد حقوق الآخرين، فما بالك بحقوقنا؟ لا تخافوا علينا كيفما مالت نعدلها. ما بدأناه لن نتركه حتى لو احترق كل شيء من حولنا. صبرنا لكننا لم ولن نتراجع يوما عما بدأناه، ولو ضاقت بنا السبل. فالثبات عهد والتراجع خيانة. كل الذين حملناهم على ظهورنا نسوا أسماءنا عند الوصول. جميعنا نملك نفس العين، لكننا لا نملك نفس النظرة. رحم الله من ظن بنا خيرا، وغفر لمن قال ما ليس فينا. نحن نحلق في عزة السماء، الكرامة أجنحتنا والعز طريقنا. نتجاهل الكثير ليس لأننا لا نرى، بل لأن القلب ارتوى شبعا مما رأى. دعهم يخونون وإصبر،